حجي، فانيله قطن discharge الثقيل شوية ابو كريره. حجي، العروض مستمرة وراح تونسكم. وخر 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 وخر. حبايب، تصويره سريعه. سعر القطعة 8000 دينار، كانت القطعة مالتها ب 10. هاي الالوان مالتها، هاي الصفه. نجيكم على الصفة اللي وراها. كمية جمال كارثه. هذه صار ابو قماش بوي. حجي، افرش لك دونم قماش، افرش لك دونمين قماش. شوف له هاي التلوينه حجي. القوي للقوي، توصيل كل المحافظات. ايش قد؟ 5000 دينار. شنو بخمسة؟ باوع لي، باوع لي حجي، باوع لي. اللون اللي تريد اخذ له screen حجي، على باب الله. الناس اللي تدور قماش، تدور نقشات طاقه، تدور شغلات مرتبه، هاي الامور تفيدكم. شوف لي الزيتوني بعد يوم ما صورناه. هذا القالب صورته مو هيك؟ حجي، شوف اللون التركواز زيتوني قوي الرصاصي. سعر القطعة 8000 دينار. هاي أسرع طريقة حتى نصور لكم كل النقشات بيها. شوف الأمواج الزيتوني المموج، هذا مش على الجوزيات، هذا النيلي اللون مالته. قطعة كانت ب10، سوينا عليه عروض، القطعة صارت ب8000. اللون اللي تريدوه خذوا له screen، دزوه على الواتساب، ثاني يوم يوصلكم. هذا اللون صورناه حجي، دقة ناعمة تركوازي الوردة بيجي، رصاصي الوردة بيجي، فانيلة قطن خامة ثقيلة ابو الظهر الاسود. ركزوا، الظهر مالته يجي اسود. هاي النقشة كارثة الملكي هذا، هاي النقشة ملكية. شوف كمية التناسق وكمية الجمال مالتها. توصيل كل المحافظات 5000 دينار. عنواننا بغداد، غزالة، شارع البدالة، سوق المادة، أقوشة عمار. باي.